السلام عليكم ناس الخير، جيسبر كو فوز الي بيان. اليوم نهار جديد ودرت لكم اون نوفيل فيديو مع ان نوفو فلوق كيما راكم تشوفوا. لا ديرنيير فوا رحنا للبحر واليوم جبتكم معايا لا فوري. اوني على لا فوري دو لا مونتاgne دي ليون. هاد لا فوري جايه اونتر اورون اي كديل ولا اونتر اورون اي ارزو. فوالا رانا عادك داخلين اوني اون فامي. انا جو سوي دون ما فواتور. J'ai ramené avec moi une surprise, c'est mes chiens qui sont derrière moi. راهم تحت في راهم مرة ولا في السياج الرولاني. Voilà, donc vous allez les voir et on va découvrir plein de choses. Donc هذه الدخلة تاعها تاع لا فوري. C'est une très grande forêt, immense, شابة بزاف، كبيرة بزاف. Elle est propre aussi، معروفة هنايا في وهران. دونك انايا غادي ندخلو نستاسيونو نكارو ومن بعد نكمل لكم لو فلوغ. ان شاء الله غادي نفوتو ان بون فلوغ ونفوتو ان بون مومون وان شاء الله تعجبكم لا فيديو تاع اليوم باذن الله. فوالا هنايا سي الدخله تاعها كيما راكم تشوفوا كاين لي فامي، راه كاين ان بو دو موند. اليوم سي فوندردي. فوالا غير باش تضربوا طله ومن بعد نكملوا لو فلوغ. مي زامي اون سيت انستالي. هادو لي شيان تاعي. Je vais vous les présenter. هذه c'est la femelle Bella وهذا بوب. هذا سي بوب. راهم عيانين. هذا وين وصلنا ربطهم هنايا سي دي كانيش بيشون. راني محسن لهم انا هنايا شعرهم. بعد دوك نفهمكم على لونتروتيان تاعهم وكاع كومون سا سباس. دونك فوالا سي كالم. الدعوه راهي مليحه كيما راكم تشوفوا. كاين كالكو فامي ايباربيي بيان سور، ماشي واحد لاصق فيه واحد. سي اغريابل. فوالا دونك انا دوك من بعد نزيد نكمل لكم لو ريست تاع لو فلوغ. دونك ريستي برونشي سي فو بلي. ا تو سويت. هنايا خوتي رانا نشعلو في المجمر. ها ولا درنا دو بدينا نحطو في المجمر. هنايا انا ننصحكم باش تستعملوا هذا لي بان ولا زنين، يعطيها واحد الكو للشوا تاعكم يجي فورميدابل. واستعملوا شويه ليسونس ولا الزيت يعاونكم باش تشعلوا الفحم تاعكم ويمزل لكم غايه كيما هكا. غادي نخلوه هكا مع الهواء يشعل غايه. من يمزل غايه عادك نبدو نديرو في لي غرياد ان شاء الله. فوالا خوتي هنايا بدينا لي غرياد. هنايا الجوانح هادو لي زيل انا متبلينهم يجوا شابين. هادو لي بروشيت تاع اللحم. فوالا هنايا كاينه ماسور كاين مون بيغ راهم هنايا راهم يشوفوا. انا راني كاميري. هنايا راه كاين المرقاس، راه كاين هذا. كيف انا نبريباريها كيما هكا. شوفوا ديروها شويه غليظه وتلوها هكا بالشحم تجي واحد لوغو، يعطي واحد لوغو روعه. كم تسمعوا في بيلا وبوب. وهادو لي بروشيت تاع البولي. فوالا دونك بشويه وغادي نكاميرو غادي نشوفوا بالعقل ونواصلوا. فوالا ا تو سويت. فوالا هنايا خوتي لا سويت. طيبنا الجوانح، طيبنا لي بروشيت. هذه الفيونداشي اللي قلت لكم ديروها هكا كونتيتي شويه كبيره ولفوها هكا بالشحم تعطي واحد الذوق روعه. يجي شباب بزاف. شا ولا بابا قال لكم بابا يفو لا سيزون راكم تسمعوا فيه بيان سور. درت لها بصل اون بتي دي، درت لها شدنا لها ثاني معدنوس لي زيبيس توم. فوالا ان بو دو تو. وهادو لي بروشيت. فوالا ا تو سويت. فوالا لي زامي كملنا لي غرياد. ها ولا لاسيت تاعي. هيا لا كل واحد عطينا لاسيت تاعه. انا نبغي لي طوماط كيما هكا يكونوا شويه كبار، ما نبغيهمش صغار. فيونداشي لي زيل لي سكالوب مرقاز فلفله مايونيز فرomاج كامونبير ان بو دو تو كيما تاع موالف. بون راكم شايفين الحرحيره تاع لافوري هذه هي بنتها في كيما هكا. دونك انا غادي ناكل دروك ومن بعد نكمل لكم الفلوق ان شاء الله. دونك فوالا لي زامي انا كليت الحمد لله عمرتها زعما ما شاء الله الله يكثر الخير. ودركا بيان سور لي شيان تاعي توجور ما ننساهمش. دوك من بعد نهضر لكم على لي شيان نعطوهم ياكلوا. هادي تاع بيلا بوب. ايا فوالا بوب وبيلا باش ياكلوا هنايا وخلوهم ياكلوا. فوالا كيما هكا ونخلوهم ياكلوا. دونك لي زامي فوالا كملنا الماكله الحمد لله الله يجعل البركه. دوكا بغيت نكمل معكم لو فلوق. شوفوا هنا الاجواء في لا فوري لا مونطاgne دي ليون. قلت لكم الي اونتر وهران وكديل. سي اون غراند فوري شابه بزاف ما شاء الله. فوالا راني مع لا فامي. كاين مي نيفو ما نياس راهم معنا، راهم يتمشوا مع لي كانيش تاعي بوب وبيلا. دوك من بعد نوريهم لكم
نورمالمون راهم اللي هي بعيد باش ما نقدبهمش دوكم بعدا تشوفوهم. السوجي تاع اليوم بغيت نهضر لكم على لي زانيمو اون مانيير جينيرال كومون ادوبتي ان انيمال و كاس كيل فو y compris les chiens. بون اول حاجه خصك تعرفها لانيمال سي اون ريسبونسابيلتي. من تبغي تجيب ان انيمال في الدار عرف باللي خويا العزيز ولا اختي العزيزه سي اون ريسبونسابيلتي. شت بيلا بيلا دونك سي اون ريسبونسابيلتي. فوالا ها راهم لي شيان تاعي. بون ما خصنيش نصور مي نوفو مانياس باسكو اليوتيوب مانع علينا باش نكاميرو لي زونفون. بيلا بيلا هاي لا بيلا وها ولا بوب قالت شو نوريهم لكم في الكاميرا. اسي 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 روحوا نتوما قبلي باش يبانوا لهم في الكاميرا. اروح باب بابي. دونك قلت لكم باللي سي اون ريسبونسابيلتي كبيره لي زانيمو. ما تحسبوش باللي غادي جيبي بوب مريم. دونك قلت لكم بلي سي اون ريسبونسابيلتي كبيره لي زانيمو. علاش؟ باسكو عندكم 4 choses il faut prendre en considération 4 choses les 4 points essentiels. طيها لي تشو اكرم تشوفها 4 points essentiels اللي هما الحاجه الاولى سي لي فاكسان و لي مالادي تاعهم باسكو لي زانيمو بلا لي زانيمو كاع يمرضوا دونك خصهم لي فاكسان تاعهم يكونوا اجور. حاجه زوجه سي لاليمونطاسيون خصهم ياكلوا بايا ياكلوا اون بون كونتيتي 2 fois par jour. من بعد من يكبروا plutôt من يكبروا يولوا une fois par jour. شو ولا ماله فوالا فوالا. دونك كيما قلت لكم دونك هدرنا على لي فاكسان هدرنا على لاليمونطاسيون. والحاجه الثالثه سي ليجيان. لي زانيمو خوتي يوسخوا بزاف حاشاكم دونك يليق لهم نقاوه يليق لهم حاجه تكون نقيه. لا تيغاس وين ما غادي تحطوهم يكونوا نقيين ولا بلوتو الدار ولا بلاصه لو كوان تاعهم يكون نقي. ليجيان تنظفوا بالجافيل تنقوا خص لا بروبرتي. دونك لاليمونطاسيون اسي جيبيهم ميليسا اكرم بيان. فوالا هنا لي زونفون راهم يلعبوا مع لي شيان. دونك قلت لكم كاين لاليمونطاسيون كاين لي فاكسان. الحاجه الثالثه سي ليجيان. والحاجه الرابعه سي لي سورتي. خصكم تخرجوا لي زانيمو تاعكم باش ما يكرهوش. جيبوهم من لي فواتور. هذه هي الحاجه الاولى سي لاليمونطاسيون. الحاجه الثالثه سي لي فاكسان. الحاجه الرابعه سي لاليمونطاسيون. فوالا هذه هي. من يكون اون بون هيجين ومن يكون الماكله تاعهم تكون شابه ولي فاكسان تاعهم اجور وتخرجوهم من الانيمال تاعكم يسو ستريس با غادي يعيش لكم غايه ويكون شباب وينجح لكم ويكبر معاكم نورمال. كونسيرنون لي شيان هادو لي بيشون انا عندي دي كانيش بيشون. لي كانيش بيشون يعيشوا من 12 حتى ل 20 ans يوصلوا حتى ل 20 ans. فوالا سي بارمي لي شيان اللي يطولوا بزاف كيما نعرفوا لي غرو شيان اللي هما لي بيرجي وكاع يعيشوا 12 ans 14 ans ماكسيموم. لي بيشون ولا لي كانيش اون مانيير جينيرال كي يكونوا اون تري بون سونتي يخرجوا يحوسوا ايتو يعيشوا لكم حتى 18 ans حتى ل 20 ans. هذه هي. دونك فوالا كان هذا لو فلوغ تاع اليوم مع لي شيان وهضرنا على لي شيان اون مانيير جينيرال. دونك فوالا انا غادي نولي لبلاصتي نريح شويه مع لا فامي ونكمل لكم ابري لو فلوغ ان شاء الله. Donc voilà les amis, كان هذا هو le vlog d'aujourd'hui. J'espère que vous l'avez aimé. خرجة خفيفة ظريفة في la forêt avec le sujet d'aujourd'hui c'est l'adoption, comment adopter un animal y compris les chiens. Voilà هذه هي. J'espère que vous avez aimé ce vlog. ما تنسوش الاشتراك في القناة تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد وفوالا اللايك والبارتاج بيان سور. نعاود نقول لكم لي كونساي تاع لو فلوغ دaujourd'hui كونسيرنون تربيه الحيوانات لي شيان ولا لي زانيمو دوميستيك. الحاجه الاولى عندكم لا فاكسيناسيون الفو ديرهم لا فاكسيناسيون ولا لا مرضوا شوفوا لي فيتيرينير. الحاجه الزوجه لاليمونطاسيون خصهم ياكلوا اون بون اليمونطاسيون ياكلوا ماكله تكون نقيه تكون بروب العظومه اللحم بون سا ديبون الروز المقارون لي كروكيت اللي راهم ينباعوا خلطوا لهم اون اليمونطاسيون. فوالا الحاجه الثالثه عندكم ليجيان خص لونطوراج تاعهم ولا لو ليو اللي يكونوا ساكنين فيه خصو يكون بروب بور ايفيتي لي مالادي لي فيروس
وفوالا هذاك الباعوض وهذاك هذاك الكراد حاشاكم ولي بيوس اكسيتيرا. والحاجه الرابعه ثاني اللي تري امبورطون سي لي سورتي. حاولوا تخرجوا لي زانيمو تاعكم كيما انايا هكا دو طون زون طون، ماشي شاك جور، دو طون زون طون، اون فوا بار سيمين ولا اون فوا شاك 10 جور على حسابكم نتوما. دوهم دون دي فوري ولا دون لا بلاج ولا كيما تبغوا نتوما دون لي جاردان باش سالير ديفول يديفولو كيما هكا وما يجيهمش ان ستريس. دونك فوالا كانت هذه هي لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله فو لافي ايمي. ما تنسوش الاشتراك كيما قلت لكم في القناه واللايك، ونقول لكم تهلاو بزاف في رواحكم. نتلاقوا في فيديو مقبله ان شاء الله. سلام.